نوري هاك. ها. بس لزم. شنو هاي؟ شموع دلزم، ما تشوف اعمي. شو بس اسوي؟ قول شغل يابا، اليوم المولد مال النبي، ايش بيك؟ ناسي؟ شغلان؟ شغل يا باوع، واحدة هنا، انت رتبهن ثلاثة، بس راح اجيب لك بعد شموع وانا شغل برا. جيب جداحه. جداحة؟ جواك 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 جواك، بس دخلت بيت جقاير. عيني هاي كبيرة، شغل اياها هنا، وهذني هاي الخضرة، هذني شوف لك هاي بيها عطر، اشتم العطر. والله طيبة هاي. فول. تخبل. اشتم هاي. نعم طيبه. بس هاي كبيرة ما بيها عطر لان كبيرة. عيني هاي هنا نحط لها، نوزع لها هذني الصغار، وهاي الكبيرة شوف لك انت مكان، ماشي؟ يوم مولد النبي، انت صدق تحكي ناسي؟ ما ادري والله. انتظر، راح اجيب لك بعد شموع واجيك، okay؟ يلا جيب. انتظر هسه اجيك.